مرحبا التلاميذ الأعزاء، التلميذات العزيزات، في هذا المقطع الجديد الذي نستأنف فيه اشتغال على المحور الثاني من مفهوم الدولة والمتعلق بطبيعة السلطة السياسية. سنخصص هذا المقطع لكي نتعرف فيه على ملامح ومعالم موقف مونتسكيو. إذن موقف مونتسكيو من إشكال طبيعة السلطة السياسية. ينظر مونتسكيو إلى طبيعة السلطة السياسية من منظور حقوقي وقانوني ومؤسساتي يجعلها في خدمة المواطن والمصلحة العامة وليس مصلحة الحاكم الخاصة. إذن بالنسبة لمونتسكيو السلطة السياسية لها طابع مؤسساتي وقانوني وحقوقي، وهي لا تتعلق بخدمة الحاكم كما رأينا على سبيل المثال مع ماكيافيلي، وهي أن السلطة السياسية تتعلق بمصلحة الحاكم والحاكم هو الذي يمارسها لوحده. إذن بالنسبة لمونتسكيو فالسلطة السياسية باعتبارها ذات أبعاد حقوقية وقانونية ومؤسساتية هي في خدمة المواطن والمصلحة العامة وليست المصلحة الخاصة أو الحاكم. ولذلك فمونتسكيو يدعو إلى عدم تركز السلطة السياسية في يد شخص واحد أو هيئة واحدة، وبالتالي ضرورة الفصل بين السلطات داخل الدولة. إذن بالنسبة لمونتسكيو بما أن السلطة السياسية غايتها هي المصلحة العامة، فمن أجل ممارسة هذه السلطة السياسية بشكل يمكنها من بلوغ غايتها لا بد من الفصل بين السلطات، وألا تكون جميع السلطات داخل الدولة في يد شخص واحد أو حتى هيئة واحدة، لأن هذا سيؤدي كما سنرى إلى الاستبداد. ولكن السؤال الذي يطرحه هنا هي ما هي أنواع السلطات؟ عندما يقول فصل بين السلطات فما هي أنواع السلطات؟ النوع الأول هو السلطة التشريعية. السلطة التشريعية هي المسؤولة عن سن القوانين والتشريعات التي تسير وفقها الدولة. ثم السلطة التنفيذية والمسؤولة عن تنفيذ القوانين وسياسة الدولة داخل المجتمع وأيضا حتى في الخارج. ثم أخيرا السلطة القضائية، وهي السلطة المخول لها أن تحكم وأن تحل النزاعات بين الأفراد وحتى بين الهيئات إلى آخره. إذن لا بد من الفصل بين السلطات. لا يمكن للسلطة السياسية أن تكون متركزة ومتمركزة في يد شخص واحد أو هيئة واحدة. فالسلطة التشريعية يجب أن تكون لها مؤسساتها الخاصة، السلطة التنفيذية كذلك، والسلطة القضائية كذلك. ولا يجب على السلطة التشريعية أن تتدخل في السلطة التنفيذية، ولا يجب على السلطة التنفيذية أن تتدخل في السلطة القضائية، والعكس بالعكس أيضا. إذا لم يتم الفصل بين السلطات داخل الدولة وكانت كل هذه السلطات في يد شخص واحد أو هيئة واحدة مستبدة، فإن هذا سيؤدي إلى الاستبداد والديكتاتورية وانعدام الحرية وضياع الحق وفساد الدولة. إذا كان لشخص واحد السلطة التشريعية وأيضا في يده السلطة التنفيذية وهي التي تمارس قوة مادية أكبر، فإنه
سيشرع القوانين التي يريد وسينفذها بأي طريقة يريد. وأيضا السلطة القضائية كذلك إذا كانت في يد السلطة التنفيذية فإن العدالة لن تتحقق، سيتم التحكم فيها من صاحب السلطة التنفيذية إلى آخره. إذن كل سلطة يجب أن تشتغل باستقلال عن السلطة الأخرى ولكن في تناغم معها. عندما نقول في تناغم بمعنى أنه لا يمكن للسلطة التنفيذية أن تنفذ قوانين لا علاقة لها بالسلطة التشريعية، لأن هنا سنسقط في نفس المشكل، وهو أن السلطة التنفيذية ستطبق القوانين التي تصدرها هي، وهذا لا يحترم مبدأ الفصل بين السلطات. إذن يقول مونتسكيو أنه لا بد من الفصل بين السلطات، وأن تكون كل سلطة مستقلة بذاتها، لكن اشتغالها يجب أن يكون في تناغم وليس في تعارض وصراع. إذن ما يمكن أن نخلص إليه من كل ما قلناه هو كالآتي: يؤسس مونتسكيو تصوره لطبيعة السلطة السياسية داخل الدولة الحديثة على أساس حقوقي قانوني ومؤسساتي، ويدعو إلى أن تكون السلطة السياسية في خدمة المواطن والمصلحة العامة وليس مصلحة الحاكم الخاصة. وبناء على هذا يرى أنه من الضروري التمييز والفصل بين السلط داخل الدولة، وأن لا تجتمع هذه السلط لدى شخص واحد أو هيئة واحدة، لأنها إذا اجتمعت عند طرف واحد أدى ذلك إلى الاستبداد وضياع الحق والحرية والقانون وفساد الدولة. وهذه السلط هي السلطة التشريعية التي تسن القوانين والتشريعات، السلطة التنفيذية التي تنفذ القوانين وسياسات الدولة، السلطة القضائية التي تحكم وتحل النزاعات بين الأفراد والهيئات وفق القانون. إن أشكال السلط هذه في نظر مونتسكيو يجب أن تمارسها مؤسسات لا يتدخل بعضها في البعض الآخر، حيث تقوم كل مؤسسة بأدوارها المنوطة بها باستقلال تام عن المؤسسات الأخرى. وهكذا لا تكون السلطة متركزة في يد شخص واحد يمارسها على باقي الأشخاص والأفراد داخل المجتمع، بل تتوزع هذه السلطة داخل مؤسسات ذات طابع سياسي وقانوني تمارسها باستقلال عن المؤسسات الأخرى، ولكن في تناغم معها ودون أن يكون هنالك تعارض. إذن وبشكل عام نجد أن مونتسكيو باعتباره ابنا العصر الحديث يناقش من داخل سياق الدولة الحديثة، فهو ينطلق من تصور ناقد يمكن أن نعتبره ناقدا من جانب لربط السياسة بالأخلاق بشكل مباشر وإضفاء، وهذا جعله يضفي على السياسة ليس طابعا أخلاقيا ولكن طابعا حقوقيا وقانونيا سيجعله يربط السياسة بالمؤسسات بأساس وليس بالأشخاص. ثم من طرف آخر هو ناقد أيضا لما عبر عنه ماكيافيلي الذي جعل من السلطة السياسية متركزة في يد الأمير والحاكم وخادمة لمصلحته فقط، يدبرها ويمارسها كيف يشاء. إذن بشكل عام هكذا يمكن أن ننظر إلى موقف مونتسكيو من هذا الإشكال. وإلى اللقاء.